أما قلب الحقائق مثل اللي يقول لك إنهم هم اللي استفزوا اليهود. سبحان الله، اليهود توهم يقصفون وتوهم يعتدون، يعني 60 سنة وش قاعدين يسوون اليهود؟ يعني صارت أحداث غزة وجد عندنا خطاب متصهين، فنستغرب أن يعني بعض النبرات وبعض الأصوات والخطابات اللي كأنها يعني تكتشف اليهود من جديد، أو كأنها تتعامل معهم بلغة الحب والرومانسية، بينما تتحدث عن الأخوة الفلسطينيين بلغة إقصائية ولغة يعني معي أو ضدي. تستغرب هذا يا أخي. أخوانك المسلمين أولى بالتسامح. أنا أقول المظلومون في غزة وفي فلسطين يجب نصرهم على كل قادر، لا تسأل عن اتجاهاتهم ولا عن أي شيء آخر، أيا كانوا يجب أن ينصروا، حتى لو كانوا من دين آخر غير دين الإسلام وقع عليهم ظلم. الله سبحانه وتعالى يحفزنا على أن ننصر المستضعفين. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.